السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير. رابطة صوت جماهير النادي الأهلي يدا بيد مع عشقنا الأبدي، وعبر الزمان سنمضي معا، وعبر الزمان سنمضي معا، وعبر الزمان سنمضي معا. نتكلم اليوم عن مباراة النادي الأهلي مع شقيقه ومنافسه نادي الاتحاد. يثبت النادي الأهلي علو كعب يثبت النادي الأهلي علو كعبه على نادي الاتحاد للسنة الثامنة على التوالي، وهذا الأمر ليس مستغرب للبون الشاسع أو الفرق الشاسع ما بين فريق النادي الأهلي وفريق نادي الاتحاد. في النادي الأهلي ترتيبه الثالث، ونادي الاتحاد ترتيبه 13، فالفرق بينهم 10 درجات، وهذا أمر طبيعي. فوز النادي الأهلي بهدفين لهدف واحد لنادي الاتحاد. كنت حذرت في تسجيل سابق عن عدم احترام الخصم وعن استهتار بنادي الاتحاد، وأن نادي الاتحاد سوف يكون ندا عنيدا للنادي الأهلي. لكن ما حصل في المباراة أنه فعلا المدرب واللاعبين احترموا الخصم اللي هو نادي الاتحاد، ونزلوا يعني بكل قواهم، كل لاعب في مركزه يغطي مركزه، وهناك تعليمات من المدرب وكأنه رأى مباراة الاتحاد وأبها، وطبق أسلوب جميل جدا في التدريب، وهو أسلوبه الدارج المعروف عنه 4-2-3-1. هذا الأسلوب على الورق هو 4-2-3-1، لكنه لما يكون الهجمة على النادي الأهلي تتحول هذه الخطة من 4-5-1، وعند الهجوم تتحول هذه الخطة 4-2-4. يعني هذه حشرحها شوية، وهي خطة الهجوم. يعني لما يهجم النادي الأهلي تلاحظ أنه 4 لاعبين في الهجوم: السومة وعبد الفتاح وعبد الرحمن غريب وسرتش. وسرتش هذا متغير، يعني أحيانا يكون بدل سرتش سوزا، وأحيانا يكون بدل سرتش علي الأسمري. المهم يكونوا دائما في الهجوم 4 لاعبين في منطقة الجزاء، في منطقة الجزاء في نادي الاتحاد. وهذا يعني سبب أفضلية النادي الأهلي في حالة الهجوم بالنسبة على فريق الاتحاد. لكن في حالة الدفاع يرجعوا 3 لاعبين اللي هم سريتش وعبد الفتاح وغريب، يرجعوا مع الوسط، فيصير الوسط 4-5-1. وهذه خطة يعني كانت المدرب لهذا اليوم كانت خطة جميلة جدا في هذه المباراة. نعتبر النادي الأهلي اليوم غياباته تقريبا فريق كامل، يعني تقريبا 11 لاعب يغيبون عن النادي الأهلي، كأنه فريق كامل، كأن النادي الأهلي اليوم لاعب بالرديف. يغيب عن النادي الأهلي ديجانيني، بلايلي، ماركو مارين، معتز، لوكاس ليما، مقهوي، نوح الموسى، هيثم عسيري، مهند عسيري، سعيد المولد، وغيرهم من اللاعبين أيضا، كلهم يغيبون عن اللعب. لكن الأهلي ما شاء الله لا زال صامدا ولا يتأثر بالغيابات الكبيرة جدا. ولو كان فريقا آخر لكان تلقى هزيمة قاسية من نادي الاتحاد. يعني فريق كامل يغيب عن النادي الأهلي، ومع ذلك يثبت النادي الأهلي علو كعبه على نادي الاتحاد بفوزه الموسم الثامن على التوالي. تكلمنا عن الضغط، يعني الضغط على لاعبين نادي الاتحاد، وهذا دور أعتقد لا يتقنه لاعبين نادي الأهلي. يعني المفروض يكون الضغط جماعي، ويكون الهجوم جماعي، والرجوع إلى الدفاع جماعي، لكن هذا الأسلوب لا يتقنه لاعبين الأهلي. فكان بعض اللاعبين يضغطوا ضغط عالي على اللاعبين الاتحاد، مثل المحاور والأظهرة. لذلك يعني فهد المولد والعبود يعني ما حصلوا مساحات،
وكان يعني تضييق المساحات عليهم مشكلة كبيرة بالنسبة لنادي الاتحاد. النادي الأهلي استخدم الكرات الطويلة في هذه المباراة، الكرات الطويلة والكرات العرضية. فالهدف تقريبا كان قبل الدقيقة الأولى، كان يعني كرة عرضية راحت لغريب، سددها، كادت أن تكون هدف. ولو يعني سجلت هدف كان تقريبا أسرع هدف في الدوري لهذا الموسم. يعني كرة عرضية وكان متمركز فيها غريب، يعني تمركز جميل جدا في منطقة الجزاء، لكنها جاءت في العارضة. وميزة غريب يعني ميزة لا أجدها في أي لاعب، لا في بلايلي ولا في سلمان المؤشر. ميزة عبد الرحمن غريب أنه يأخذ الكرة من الجناح ويدخل إلى المنطقة 18 أو منطقة عمق الدفاع بالنسبة لنادي الاتحاد، وهذه سواها أيضا مع الحزم وسجل منها هدف. واليوم كاد يسجل أكثر من هدف لكن ما توفق، والحمد لله. كان بالنسبة من خطة المدرب إقفال الفراغات والمساحات بالنسبة على لاعب الاتحاد، لأنه الاتحاد يعني معظم لاعبيه يعني ما عندهم إلا الكرات الطولية التي يعني تصل إلى فهد المولد والتي تصل إلى العبود. فهناك إذا وصلت هذه الكور إلى الفهد المولد أو العبود، لاعبين سريعين وممكن يسووا لك إشكالات في الدفاع. لكن النادي الأهلي أقفل الفراغات والمساحات، فضيق على فهد المولد وعلى العبود كل الطرق المؤدية إلى أن تصل إليهم الكور، فقطع كل الكرات والإمدادات التي تصل إلى هؤلاء اللاعبين. وأيضا رومارينهو أيضا قطعوا عنه جميع كان مرة يمسك رومارينهو علي الأسمري، وأعتقد اليوم علي الأسمري لعب مباراة جيدة وجميلة جدا. لعل التمريرة التي مررها لعبد الفتاح في الدقيقة 34 يعني كرة هدف، لكن يعني ما كان عبد الفتاح سريع، وإلا كانت هذه هدف. في الدقيقة 34 مرر كرة جميلة جدا لعبد الفتاح، انفرد عبد الفتاح بها لكنه كان يعني ما هو سريع، فدخل عليه الدفاع الاتحاد. أيضا هناك ركلة جزاء لعبد الفتاح في الدقيقة 16 من المباراة، لم يحتسبها حكم المباراة ولم يعني يعدها أيضا يعني مخرج المباراة ما أعاد اللقطة ولا تكلم أيضا فيها الفار، ولذلك هذه مشكلة عظيمة. يعني لا اللقطة أعيدت بعد تقريبا 3 دقائق أو 5 دقائق، وهذه إشكالية. والفار ما أحد تكلم، ما أحد استدعى الحكم حتى يشوف هذه اللقطة، فلذلك هذه إشكالية عظيمة بالنسبة للنادي الأهلي. هناك تحركات طولية وعرضية بالنسبة للنادي الأهلي. الكرة التي جاء منها الهدف الأول كانت كرة عرضية من عبد الفتاح عسيري، رفعها على رأس السومة، والسومة أعطاه لعبد الرحمن غريب، ثم عادت إلى السومة وسجل منها الهدف. هذه التحركات الطولية والعرضية بالنسبة للنادي الأهلي. الهدف الثاني أيضا هدف رفعة عرضية على لعمر السومة وسجل منها الهدف. فلذلك النادي الأهلي اعتمد في هذه المباراة على الكرات الطولية والكرات العرضية يعني الكرات العرضية أكثر من الكرات الطولية. أتقن المدرب فلدان في هذه المباراة إتقان جميل جدا، لم يستعجل النتيجة. لما تعادلوا 1-1 أوعز إلى لاعبيه الرجوع إلى الخلف حتى يعتمدوا على الكرات المرتدة والكرات الطولية. وكان هناك اليوم تقارب في الخطوط أو ترابط ما بين الخطوط الثلاثة، فكان يقوم بهذا الدور ساريتش وسوزا، فمرة سوزا ومرة ساريتش، يعني ربطوا هذه الخطوط كلها، وكان عبد الفتاح هو مفتاح لكل الهجمات الأهلاوية.
سوزا اعتقد اخطأ في الهدف الاول الاتحادي، لكنه في الدقيقة 82 شال هدف محقق لرومارينهو، وكانت هذه ذاهبة الى الزاوية، زاوية الثمانية بالنسبة للعويس. لذلك يعني كانت مباراة جميلة جدا بالنسبة للنادي الأهلي، مثلوا فيها العويس في حراسة المرمى، ولم تصله كرات كثيرة، وإنما وصلته كرات يعني قليلة جدا، وكان لها سدا منيعا العويس. حسين عبد الغني يثبت يوم من بعد يوم الفتى الذهبي أنه أحد أساطير الكرة السعودية، بل أساطير النادي الأهلي، بل أسطورة الأساطير حسين عبد الغني. لكن يبقى عليه انفلات أعصابه، هذه إشكالية كبيرة عند أبو عمر. لو أنه يعني يتمكن من ضبط أعصابه لكان هو يأخذ فرصة أحسن من ليمة، لأنه أدى اليوم دور أعتقد حتى اللاعبين الشباب اللي أعمارهم نص أعمار أبو عمر لم يؤدوا ذلك الدور الذي أداه حسين عبد الغني. تغطية جميلة ورفعات جميلة جدا من أبو عمر حسين عبد الغني، لكن يعاب عليه انفلات أعصابه، وهذه مشكلة كبيرة عندك يا أبو عمر. نجم يتلألأ في سماء الكرة السعودية، لكنك تفقد أعصابك، وحين تفقد أعصابك تفقد كل الجماليات التي فيك. خبراني لا زلت أقول أنه صخرة الدفاع التي يعني تتكسر عليها جميع الهجمات من الفرق المنافسة للنادي الأهلي. عبد الباسط هندي أحد النماذج المضيئة في أكاديمية النادي الأهلي، واحد من أفضل المدافعين الذين يتنبأ لهم مستقبل إن شاء الله مشرق وزاهر. لاعب ليس بالطويل، لكن ارتقاءاته عالية جدا ما شاء الله، وينافس يعني أعتى المهاجمين في الدوري السعودي. يبقى علينا حسون أدى اليوم أداء جيد جدا، بل جميل جدا. حسون كان جميع خط الدفاع لا يتقدم إلى الأمام، كلهم متمركزين في الخطوط الخلفية، وكل يغطي خانته. اليوم عبد الرحمن غريب رجع أكثر من مرة في تغطية حسين عبد الغني، وعبد الفتاح عسيري رجع أكثر من مرة في تغطية حسون، وكان دورهم يعني فعال وإيجابي جدا، أغلقوا جميع المنافذ على مهاجمين نادي الاتحاد. علي الأسمري، دي سوزا، ساريتش، هؤلاء يعني سر التفوق الأهلاوي في الوسط. يعني علي الأسمري أعتقد أنه أتقن في مراقبة رومارينهو، واليوم ما سمعنا يعني اسم رومارينهو ولم يجعله يتنفس أيضا. ما شاء الله على الأسمري، وعنده تمريرة كانت واحدة من أجمل التمريرات في الدقيقة 34. دي سوزا عنده غلطة، لكنه شال كورة في الدقيقة 82 فغطى هذه بهذه، يعني كانت جميلة جدا. السومة نجم النجوم، السومة يعني قليل أن تقول فيها أي كلام. ما شاء الله لاعب يلعب وحيدا، بل يغرد وحيدا خارج السرب. لاعب يعني ينهي ما شاء الله تبارك الله، ينهي كل الهجمات يعني أي من أنصاف الفرص يسجل، بل من لا فرص يسجل أحيانا. فشكرا وأبو محمد، ولا إيش اسمه، عمر السومة. والله شكرا لأبو محمد إذا كان محمد، إذا كان اسم صحيح. يعني أديت عملك على أكمل وجه، ولا نعتبرك إلا لاعب يعني من أبناء النادي الأهلي المخلصين له. يبقى يعني ملاحظة بعض الإخوان على دي سوزا الذي أخطأ في الهدف الأول، وصار كثير من الأهلاويين يعني يدندنون على هذا الوتر. أقول خذوا الإنسان بحسناته وسيئاته، يعني الرجل أخطأ نقول أخطأ، وإذا أحسن نقول أحسن. أما أن نقول لا والله هو أخطأ خلاص، يعني ما عاد يغتفر له. فلذلك لو أن الله عز وجل ما حاسبك إلا على خطأك تقول يا ربي ليش؟ طيب أنت ليش تعامل البشر بشيء أنت ما تبغى ربنا يعاملك به؟ فلذلك
يعني كثير من الجماهير الأهلاوية عاتبة جدا على ديسوزا. ديسوزا اليوم أدى مباراة جميلة جدا ورائعة، فيها خطأ واحد وفيها أيضا إنقاذ لهدف محقق لنادي الاتحاد، فلذلك يعني أداؤه كان ممتاز جدا. وعلى رفقكم على لاعبي الأهلي فيكفي انتقادات، ولا زال دعمكم مستمرا للاعبين وللإدارة وجمهور النادي. دوره هو الدور الأساسي، دعم اللاعبين معنويا في جميع المجالات. نسأل الله التوفيق لكم جميعا.